السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه ان شاء الله. المهم البنات، فيديو جديد وبلا روتين جديد كما كتشوفوا. سمحوا لنا على الغبرة اللي غبرت عليكم، غبرانيت صراحة، ولكن لظروف خاصة. راه في الاخر ديال la vidéo انا قلت لكم علاش غبرت. المهم البنات، يعني راه كما كتشوفوا راني عندي bébé ومع يلاه ولدت داكشي، donc ما كيكونش الخاطر باش نبقى نصور. يلاه اليوم اللي قدرت يعني غير بارطاجيت معكم غير شوية وصافي. المهم البنات، كما كتشوفوا هنايا فقت الصباح، صيفط وليداتي للمدرسه، قاديت لهم امورهم وصيفطتهم، بقى معايا غير وليداتي الصغار. ايوا وكنجمع دابا في الدار، يعني راه كتشوفوا كنجمع بالزربه في البيت وكنقاد هكا هكا، واخا ما عليك بجميع، ولكن المهم يعني كنزرب اللي قدرت عليها كنديرها غير قبل ما يبدا يبكي ليا الصغيور. ايوا من بعد ما ساليت البنات الجميع ديال الدار، جمعت البيت وداكشي، وبديت كنقاد في الدار، كنجمع كنشطب فيها كما كتشوفوا. كانت عندي الدار صراحة نقية، يعني غير تشطيبه وصافي، يعني ما كانش عندي شي حاجة اللي بزاف. شطبت الدنيا وانا كنزرب، عرفتي تخيلوا معايا كنشطب ونمشي نطلع على الصغيور واش تيبكي ونرجع تاني نشطب حاجة. هذاك يعني الشقة، واخا ملي كتكوني بوحدك دغيا كتزربي عليه، اما ملي كيكون عندك bébé يعني راك واخا كتشقاي ماشي شي شقانيت، يعني بحال كتقولي كتقادي الدنيا وصافي. المهم هنايا راني ركبتو في ظهري، ما بغاش يسكت ليا، عرفتي تخيلوا معايا البنات انا مركباه وهو كيبكي، عرفتي ما سكتش نهائيا، وباقي يعني راه صغيور بزاف ومركبو وحاضيه معاه، كنقول ناري عندك يطيح ليا صافي. من بعد انا بديت هنايا دخلت الكوزينة، يعني شي جميعات خفيفين، يعني انا كنغسل الماعن في الليل ديال العشاء وداكشي، كنخلي الدنيا نقية، ولكن ضروري كتصبح لك شي حاجة خفيفة. المهم هنايا كما كتشوفوا انا راه دوزت شي شوية ديال الماعنات هكا في يديا وصافي، وكندير في ولدي في ظهري حيت ما بغاش يسكت ليا، يعني كنزرب باش نشوف مالو. ايوا وصافي البنات، ها نتوما تابعوا la vidéo حتى الاخر وصافي، هادشي اللي كاين. المهم البنات من بعد راني درت معكم الغدا ودرت شي حاجة خفيفة وصافي. المهم كملوا البنات la vidéo حتى الاخر وفرجه ممتعة، واللي عنده شي تساؤل يخليه ليا في les commentaires. عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصحة؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى نلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير. ايوا عارف راسي غبرت عليكم بزاف ماشي شويه. المهم انا يعني غتكونوا عرفتوا شنو السبب اللي خلاني نغبر عليكم، اكيد يعني راني ولدت الحمد لله. المهم بنات توحشتكم بزاف، وشكرا بزاف الناس اللي كانوا كيسولوا عليا ومازال كيسولوا عليا. نتوما الصراحة اللي خليتوني نعاود نصور، واخا كان ال moral طايح والعكاز، وراك عارفين ملي كيكون الصهير والتربية كيولي صعيب انك تصوري، ولكن الحمد لله على كل حال. ايوا البنات كي دايرين مع صحيحتكم؟ كلشي بخير؟ كي دخلت عليكم السنة جديدة ان شاء الله، كنتمنى تدخل لكم بالصحة والسلامة والرزق وطولة العمر يا ربي. ايوا راه تالفه الصراحة، غير قبلوا على هذا الفيديو كيف ما جا، ما عرفتش الصراحة كي غيجيو قبلوا عليه وتفرجوا فيه يا اختي. المهم يلاه رجعت لكم البنات، الصراحة توحشتكم بزاف يعني توحشت انني نصور، توحشت بحال كنشارك معكم شي حوايج، ماشي بالضروري انني باش يطلعوا ليا les vues ولا شي حاجة، ولكن انا حسيت براسي توحشت، يعني ولا كتولي عندك قاعدة كتوحشي الناس ملي كتشوفي الناس كيصوروا عليك، يعني كيعجبك الحال. المهم بنات غبرت عليكم تقريبا راه من الصيف، كنت صورت لكم جوج ديال les vidéos صافي وحبست، ولا ما عرفت ثلاثة، كنت مريضه يعني تقريبا الحمل ديالي كامل دوزتو في المرض، الصراحة كان صعيب هاد المرة. الحمد لله تبارك الله، راه الولده الرابعة ماشي سهلة، يعني ركبت وشي تباشي ما كتخليش الراحة لراسك، donc راه صعيب الحال. الحمد لله. مرضت ايوا غبرت عليكم اختي بزاف بزاف بزاف، الناس سولوا عليا، الله يسول عليكم الخير والرباح. جيت دابا الحمد لله، كنت كنقول غادي نولي شوية وغادي نصور، غنولي شوية وغنصور، ولكن بقيت يعني كل مرة كنزيد، يعني كنمرض وكنعكز، وراكم عارفين الوحام وداك الشيء ما كيكونش الخاطر. من بعد ولدت كنت باغا نصور لكم، نسيت وكتجمع لك كلشي صافي ما صورت والو، غير سمحوا لي الصراحة كان بزاف ما يتصور، ولكن انا ما صورتش، يعني كتعرفوا الخاطر ما كاينش ال moral طايح، donc راه ما كاينش كيفاش ديري تصوري. الانسان كيبغي تكون الراحة النفسية والجسدية باش تكون عندك الرغبة باش تصوري. المهم انا الحمد لله جيت عندكم دابا تقريبا ولدت 3 شهور تقريبا. ايوا درت معكم هاد سميتو هاد اللقطة، هاد المقطع باش نهضر معكم ونقول لكم علاش كنت غابره وداك الشيء. كنتمنى ما نبقاش نغبر، وكنتمنى نبقى نحط لكم دائما les vidéos، حيت بزاف الناس يسولوا عليا. درت هذا دابا حيت الا جاو ولادي دابا من المدرسة غادي تنوض الحيحه، راكم عارفين الدراري كيكونوا كيبقاو يضاربوا ليا وداك الشيء، ما نلقاش الفرصة باش انني نهضر، يعني غيكون غير الصداع وهكا. قلت اللهم نسبق لكم هذا المقطع دابا، صورت لكم مقاطع من la vidéo. الى قدرت نصور في العشية غنصور، الا ما قدرتش غادي يكون هذا هو النهاية ديال la vidéo ديالي. المهم بنات شجعوني ب les likes البنات و les commentaires زوينين، وبارطاجيو قد ما قدرتو تبارطاجيو. وصافي هادشي اللي كاين. البنات اللي بغات نحط ستوريات ديالي في انستغرام وداكشي، خليوها لي في les commentaires. الا بغيتو البنات نديرو فيديو ديال سؤال جواب، يعني باش تعرفوا اكثر عليا وحتى انا نتعرف عليكم، خليو لي اسئلة ديالكم في les commentaires باش ما نبقاش نعكز. خليو لي شي حفزوني باش نخلي ندير شي حاجات، يعني فهمتوا، عطوني افكار. انا راه ما كيكونش عندي افكار وكتبقاي يعني متربيه هكا هكا الشقة ديال الدار، يعني نفس الروتين كتملي، كتقولي خاصني الناس غادي يملوا من les vidéos، نفس الفيديو نفس الفيديو، الناس غيعياو. donc خليو لي افكار ديالكم، خليو لي اسئلة ديالكم، اي حاجة بغيتو تعرفوها البنات خليوها ليا. وصافي واقيلا كثرت عليكم الهضرة. مهم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وبسلام عليكم. الا كنت غنصور ما كنت غنصور، donc هذه هي la vidéo الاخر ديال la vidéo، donc bye bye عليكم.